السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عبد الله من المملكة العربية السعودية، موظف في إحدى أكبر شركات الطاقة في المملكة العربية السعودية. عادة ما أكون في وقت فراغي أدرس الأسعار، أدرس حركة السعر، أدرس يعني كل شيء متعلق بتداول أسواق المال للعقود المستقبلية. بدأت في التداول في عام 2019 تقريبا. بدأت أتداول في سوق الأسهم، في أصول الأسهم تقريبا. أخذت ممكن في أتداول الأسهم تقريبا حوالي سنتين، بالتحديد البين ستوك في الأسهم. ما كنت أتداول الأسهم الكبيرة. أخذت في الموضوع هذا ممكن حوالي سنة ونص إلى سنتين. بعدين انتقلت إلى تداول عقود الفيوتشرز، العقود المستقبلية، بالتحديد الناسداك. يعني معظم تداولاتي 95% منها على الناسداك، 5% مقسمة بين الكرود اويل والS&P 500. من تقريبا 2020 تقريبا من بدأت جائحة كورونا، وبدأت أتداول عقود الفيوتشر. سحبت كل أموالي من بين ستوكس، بدأت أتداول عقود الفيوتشر من ذاك الوقت. استخدم استراتيجية تداول اعتمد اعتماد كلي على البرايس اكشن. ما عندي اي انديكيتورز ما عدا اكسبوننشال موفينج افريج 21 اللي هو AMA 21. هذا هو المتوسط الوحيد اللي استخدمه. غير كذا انا استخدم الدعوم والمقاومات في تحديد الدخول. سابقا كنت استخدم، لما كنت اتداول استخدم الاسهم، كنت استخدم الاختراقات، ولكن هنا لا، استخدم الارتدادات من الدعوم استخدمها للشراء، والارتدادات من المقاومات استخدمها للبيع. أنا أستخدم ايرن تو تريد، الجونتلت ايرن تو تريد في التداول، لأن بكل بساطة يوفر لي ما أحتاج أنا كمتداول. بتحمل الريسك عني، يتحملوا المخاطر. يعني أنا ما أتحمل المخاطر إلا المنثلي سبسكرايب أو الاشتراك الشهري بس. هذا الريسك الخاص فيه. بعد كذا هم يتحملوا المخاطر عني. أيضا ما عندهم إلا مرحلة تغيير واحد فقط. عشان تعدي هذا التحدي، كل اللي عليك أنك تعدي مرحلة تغيير واحدة مكونة من 15 يوم تداول. بعد كذا أنت مخول للحصول على التمويل. ما أعتقد أن التحدي صعب أنك تتجاوزه. ممكن البعض يرى شروط الموضوع في التحدي شروط صعبة جدا، ولكن بالعكس أنا أشوفها أنها تمشي في صالح المتداول، تساعده عشان يجتاز هذه المرحلة. لأن بدون التداول بدون شروط تداول خاطئ. لازم يكون في شروط، في أشياء تمنعك من ارتكاب الأخطاء وتقيدك في التداول بشكل سليم. فهذه أعتقد أنها في صالح المتداول 100% بالنسبة لي من وجهة نظري. الأخطاء اللي أرتكبها دائما في التداول مع ايرن تو تريد أو مع المحفظة الممولة، ممكن يكون أكبر خطأ هو عدم الحفاظ على الخسارة اليومية أو عدم تقبل الخسارة بشكل عام. يعني أحيانا تكون عندك أيام رابحة وراء بعضها، يعني تجي 5 أيام 6 أيام 7 أيام كل يوم تكسب $1000 1500، بعدين يجي يوم فأنت ما تتقبل الخسارة، تبغى تربح نفس الأيام اللي راحت، وهذا خطأ. يعني الخسارة جزء من اللعبة، بارت اوف ذا جيم، لازم تكون متعود عليها. فهذا ممكن من أعظم الأخطاء اللي أتعرض لها. وأيضا من أجمل الميزات أنه أخسر $4000 في الجونتلت. فقيمة $4000 هذه فقط $100 ريست. لو كانت $4000 من حسابي الخاص كانت بتكون مصيبة بالنسبة لي. ولكن هذا يوفر، أعيد وأقول إنه يوفر بيئة تداول مناسبة، خصوصا للناس اللي يبغوا يطبقوا استراتيجياتهم بشكل جميل وينضبطوا فيه. أول ما خلصت مرحلة التقييم وبلغوني إني خلصت مرحلة التقييم وباركوا لي على الشيء هذا، كنت مبسوط جدا صراحة. طبعا أنا أستخدم بعد ما أنتهي من مرحلة التقييم وأروح للفندد أكاونت، أبغى على نفس الاستراتيجية، سيم استراتيجية، أتداول نفس الاستراتيجية حتى ما أغيرها حتى لما أروح للفندد أكاونت، لأن هذه الاستراتيجية هي اللي حققت لي النجاح عشان أروح للفندد أكاونت.
فلازم تبقى على نفس الاستراتيجيه. لو حاولت تغير لازم يكون عندك استراتيجيه ناجحه ومختبرها تاريخيا عشان تقدر تنفذ عليها. ولكن انا بالنسبه لي ما انصح انك تغير عن الاستراتيجيه، لانك انت نجحت فيها في التحدي، يعني بتجاوز التحدي، فليش تغير شيء ناجح؟ في عالم كرة القدم يقول لك لا تغير تشكيلة فائزة، فأنا في التداول أقول انك لا تغير استراتيجية ناجحة، فقط حاول ممكن تطورها، ولكن الاستراتيجية اللي تعدي فيها التحدي حاول تكمل فيها نفس الشيء في التداول. نصيحتي لكل شخص يبغى يتجاوز التحدي، العامل الأول لا تخلي الوقت خصم لك، يعني لا تحط لازم تقول أنا بخلص في أسبوع واحد، أو تقول إن أنا بخلص في 15 يوم بالضبط، أو تقول أنا بخلص قبل شهر. لا، يعني أنت عندك عوامل كثيرة أنت تشتغل ضدها في السوق، فأنت ما أنت محتاج أيضا أنك تحط الوقت خصم لك. خل هدفك من المحفظة الممولة أنك أنت تتعلم، مو تجني الربح. لو جنيت ربح نور على نور، ولكن إذا ما حصل فأنت تتعلم من المحفظة الممولة الشيء الكثير اللي حتى ممكن أفضل من أنك تجني الربح. فنصيحتي الرئيسية لا تخلي الوقت خصم لك، هذا هو جوهر الموضوع. إذا تبغى تتجاوز التحدي حاول أنك ما تحدد تايم معين أنك لازم تتعدى فيه.